الجزر الآن هو حار في الثانية رطب فيها، أو يمكن حار في الثانية رطب في الثالثة، ولكن الجزر بستاني أو بري في نهاية الأمر له هذه الفوائد: يقطع البلغم، ينفع أوجاع الصدر والسعال البارد كله البارد، والمعدة الباردة والكبد البارد، وينفع من الاستسقاء، ويفتت الحصى، يفتت الحصى، ويهيج الباه، يقوي على الجماع خصوصا البري.